السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم، عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير وبصحة وبسلام. ربنا يا رب يديم المودة والمحبة، اللهم امين يا رب العالمين. يعني انا مثلا اتعاملت معاكم من خلال التعليقات، شايفة ناس كويسة، شايفة شعب طيب، شايفة معاملة ناس بتحبني. يا ريت ننقل الايجابي فقط، مش لازم ان احنا كل مكان فيه الحلو والوحش، بس احنا بننشر الحاجات الايجابية، بننشر الحاجات الجميلة الموجودة فينا. فيا رب كده يعني يديم المودة والمحبة ما بيننا. تعالوا بينا نشاهد الفيديو مع بعض وهرجع لكم تاني. عليكم، رمضان مبارك، ان شاء الله ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الاعمال. الفكرة جاتني عندها بزاف بزاف، هي تخدم في راسي. حنا كي جينا لهاد البلاد هادو ما كانش عندنا هاد les moyens هادو باش نروحوا نفطروا ولا نروحوا اماكن كما نقولوا جزائرية ونهضروا نفطروا وناكلوا القلب اللوز، ناكلوا كاع المأكولات الجزائرية والحلويات الجزائرية. والحمد لله ربي راه رزقنا بهذا الرزق هذا ان شاء الله. وحنا قلنا انا كي كنت هذاك الوقت هذاك قلت ان شاء الله لا ربي يرزقني ان شاء الله نديرها في سبيل الله، وقعدت في راسي هذا حتى ربي رزقنا الحمد لله، ورانا نديروها عندنا 15 عام دروك وحنا نديروا في هذا العمل الخيري هذا، وهذا كاع من فضل ربي سبحانه وتعالى للجاليه الجزائرية وكاع المسلمين، ماشي غير الجزائريين. الناس خاطر كاين بزاف الناس هنا ما عندهم، ما يقدروش يطيبوا، خدامين ما عندهمش الوقت يكملوا الخدمة، يجوا direct هنا يبدوا الماكلة تاعهم ويروحوا لديارهم، ولا خاطر يقعدوا يفطروا هنا معنا، يعاودوا يرجعوا للسهره ياكلوا القلب اللوز، ياكلوا كاع الحلويات الجزائرية. وفاني ماشي غير الجزائريين، كان كاع الجزائر، كاع الجالية المسلمة، اي واحد جاي هنا حتى ماشي مسلم، ماهوش مسلم كما يقولوا، ماهوش صايم، ياخذ ويروح في سبيل الله. هذا القهوة هذه ربي سبحانه وتعالى راه مبارك فيها، وخاصة ما رانيش وحدي انايا، انا ربي فضلني نتبرع بهذا القهوة هذه، صح ربي سبحانه وتعالى سخر ناس معايا كما يقولوا سي عبد الكريم، الناس اللي هي تخدم هنايا راهم يخدموا بدون مقابل. السلام عليكم، صحة رمضانكم. هذه المبادرة كل عام احنا نقوموا بها هنا في Old Kent Road، هذه تقريبا سنوات، ونقدموا الواجبات في هذا رمضان تقريبا 400، ما بين 400 و 350 واجبة في النهار اللي عبر السبيل أي واحد. ولا كما اليوم طيبنا لهم شوية تاع طيبنا لهم الشوربة فريك، ودرنا لهم طاجين تاع الزيتون مع الصوموزة، وكل يوم نبدلوا الطبق يا، والشوربة ديما على الشهر كامل. وربي يجازيكم ان شاء الله، وادعوا لنا بالخير ان شاء الله، وربي ان شاء الله يتقبل منا هذا العمل. ومعنا متطوعين يجيو خلاو الخدمات تاعهم ويجيو يتطوعوا في هذه المبادرة ان شاء الله. والسلام عليكم. عليكم، رمضان مبارك. احنا رانا هنا متطوعين، كل نخلو الخدمة تاعنا نخدموا في الليل ونجوا مع الصباح نعاونوا. احنا متطوعين ونديروا كل نهار نديروا 400 part شوربة ولا جواز، وعندنا عمي عبد الكريم الطباخ قايم بها، كل صباح يجي على 10 ما شاء الله عليه. خويا نور الدين ما شاء الله عليه كيف كيف مبرع بالقهوة ما شاء الله، والأخ جراس متطوع كيما حنا. ورمضانكم مبارك والسلام عليكم. بكم، مرحبا بكم عند نونو في Old Kent Road. رانا نبريباري ورانا مع رمضان، troisième jour déjà، رانا مع الشربة. وش تحبني نقول لك خويا العزيز؟ مرحبا بكم وان شاء الله هذا رمضان يجوز علينا بخير وعلى خير، ونترحموا على اللي ماتوا، ربي يرحمهم، والسلام عليكم. ان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا، وقرب رمضان، جانا رمضان اليوم ثالث يوم، وان شاء الله نصوموا بالصحة والهنا. وهذه مبادرة رانا نديروا فيها هنا في Old Kent Road، كل واحد كيفاش راه يقوم بالاعمال الخيريه، واحد يطيب، واحد يجيب الماء، واحد يسربي، واحد وانا نجيب الخبز مثلا، انا نجيب الخبز، وكل واحد كيفاش يبادر، وان شاء الله ربي يوفقنا في الخير. وهي بصفة عامة كاع رانا نبادروا للخير، هذا بصبق كلنا مبادرين للخير، هذا ما كان. وان شاء الله رمضان فيه البركة، ربي يطرح فيه كلش البركة، يطرح فيه الرحمة، الخير، وان شاء الله نكونوا كما يقولوا كل عام ونحن نصوموا بخير وعلى خير، وان شاء الله ربي يالف قلوبنا، ربي يالفنا، وان شاء الله كما يقولوا نكونوا يد واحدة. وانا كما يقولوا انا في بلاد الناس، ماشي بلادنا هذه، بصح الحمد لله نديروا واش نقدروا نديروا. عليكم، صحة رمضانكم. دايرين حاجة شابة لهنايا، كل عام يديروا الرحمة هنايا عند عمي خالد، و ça fait plaisir، حاجة مليحة. الناس كي تكون خدامة يجيو يديو لنا الماكلة ويروحوا direct، الحمد لله، ربي يكثر خيرهم. فربنا يديم المودة والمحبة ما بيننا، اللهم امين يا رب العالمين. شكرا لكم جدا، اشوفكم ان شاء الله على خير في فيديو جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع الف سلامه.